دابا انا ال moustache ديالي غنبيعو الحاجه. واش فيها مالها؟ ولا اسمح لي الحاجه، واش تا ال moustache اللي كيتباع؟ السلام عليكم اوليدي. وعليكم السلام الحاجه. لاباس اوليدي؟ خير الحاجه. لاباس اوليدي. لاباس اودي الحاجه. اوليدي راه تنقلب على شي شغيل اوليدي ما لقيتوش. مرحبا. اقول يا وليدي تقدر تساعدني شوية؟ مرحبا. ما ديراش مني قلة صواب اوليدي، انا راه تنخدم. حاشا حاشا. راه تنخدم واحد الخدمة. ايه مرحبا. تنخدم اوليدي واحد الخدمة وما لقيتش شي سليعه. مرحبا. انا تنبيع ونشري. كاينه عندنا غنعطيوك سليعه. كاينه عندنا السليعه اللي بغيتي نعطيوها لك. اييه وليدي بغيت واحد كنبيع ونشري فيه زغيبات ديال الضباع وليدي. ديال الضباع؟ اييه وليدي كنبيع ونشري فيهم. ايه ما عنديش هادو. ما عنديش هادو. ما تقدرش تدبر لي عليهم؟ واه منين غندبر ليهم؟ منين؟ يا شوية راه كنخدم بهم واحد، كندخل بهم شي فليسات اوليدي. voilà ما كاينش الحاجة هاد الساعة منين غندبر ليهم. ما كاينش منين غندبر لها هذا الشيء ديال الضباع. ايوا بغيت زغيبات الضباع ما نجيبهمش ليا. voilà ما كاينش منين غنجيبهم. ما كاينش منين غنجيبهم. راه كاين اللي يقول المناعة. المناعة؟ voilà ما كاينش منين غنجيبهم الحاجة. قال لي واحد السيد مزيانين المناعة. voilà ما كاينش منين غنجيبهم. دير معايا. هذوك الزغيبات ما كاينش منين غنجيبهم. ما كاينش منين غنجيبهم. ودير معايا واحد المسالة. ونديروها الا كان ممكن. بيع ليا واحد الزغيبات عمل ال moustache اوليدي 4. اش من ال moustache؟ ال moustache ديالي. اييه اوليدي مالو ديالي. والحاجة دابا انا نبيع كان الزغيبه في ال moustache ديالي. وما علاش فيها، راهي بحال ديال الضبع اوليدي كيتشابهوا. ولا ماني دابا انا وليت الضبع. لا بيع ليا الزغيبات مالنا حنا. ودابا حنا الحاجة دابا ولي طنطان وبيع عليا الزغيبات ديالك، بيع عليا ديال الضبع. وحتى داك ال moustache يشطب العمالة ما تبيع به والو. واي غير شطب ماشي غير العمالة، ولكن باش غتقول لي انت بيع لي انا الزغيبات ديالك، معناها كيفاش بيع لي الزغيبات ديالك؟ راه ندور عماك مزيان اوليدي. وانت هذا واش غندير انا بدوك الفلوس؟ انا ملي غنبيع لك انا الزغيبات ديالي؟ 4. وانت هاد الزغيبات ديالي اش باغياهم نبيعهم لك انا هاد 4 هادو؟ كنخدم بهم شي خديمه اوليدي. لا لا ما يمكنش الحاجة، هذا راه عندك ما عجبانيش الحاجة. ايوا راه ديال وجهي انايا. ديال ال moustache. ولا واش تا ديال ال moustache انا نبيعهم لك؟ وما علاش انا جوج زغيبات انايا تقول لي بيع ليا 4 وليدي نعطيك 4000 ريال. لا لا الحاجة واخا تعطيني مليار. مالهم ديال الذهب. ولا لا اسمح لي الحاجة. بيع لي زغيبات وصافي. لا لا اسمح لي. مالك اش غير تصلي شوية ما غتمشيش تقولي الله اكبر تقي الله. ايوا انا مالي يا وليدي راه باغي غنخدم انا مالي. والي واتقي الله تقول لي بيع لي زغيبات ديالك. ديال ال moustache مال واش فيه؟ وانت راه تمشي تصلي تمشي تتقي الله وتقول لي شو هذا الشيء حاجة راه عيب وعار هادشي هذا. مالك اوليدي؟ ويلي وحاجه هادشي راه بزاف. علاش بزاف؟ ويلي وحاجه وانت تقول لي بيع لي الزغيبات ديالك. وعلاش فيها اوليدي؟ ولا واسمحي لي الحاجة. الشك. واه تسمع لي وانت جات المراة هذه قالت لي بيع لي الزغيبات ديالك. ديال ال moustache. ديال ال moustache ديالي. واش حنا دابا الزغيبات؟ مزيانين المناعة. ياك مزيانين المناعة، ودابا شنو المناعة؟ وانت الحاجة واقيلا راه كيفايت القانون. علاش فايت القانون؟ واش فيها وليدي مالك؟ يا ولا واسمح لي الحاجة وخصك تصلي. نصلي وبيع لي الزغيبات. ايوا ماش فيها؟ بيع لي الزغيبات ديالك. واش فيها انا بعت لي الزغيبات انا غنخدم بهم اوليدي مالك؟ لا لا اسمح لي الحاجة. تقى شوي الله وسيري تصلي. تصلي شوية الحاجة تفرقي من هذاك الشيء. راه كنخدم بها. باقي من هذاك الشيء راه ما خدامش الحاجة هذاك الشيء. حتى هذوك الزغبات راه غيطيحوا لك في الخوا وليدي. والو يطيحوا ولا ما يطيحوش الحاجة، واش انت الزغبات ديالي غنبيعهم لك الحاجة؟ كنبيعهم بلاصة الضبع. لا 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 حنا ولينا دابا الضبوع، دابا ولات الضبع انا. برك وليدي ودوي معايا مالك. والو واش غنبركوا الحاجة دابا؟ برك مالك. واش انت حنا غنبركوا معاك انت كتقول لي نبيع لك الزغيبات ديالك. واش فيها؟ والو واش غنبرك الحاجة انايا؟ الشك اوليدي. داخله دابا عندي حتى في وسط الحانوت. يا ما بحال ما بغيتيش اوليدي وصافي. لا لا اسمح لي الحاجة لا. غنبيع لك الزغيبات ديالي سيري تصلي شوية. اوليدي راه كيمشيو مع زغب الضبع اوليدي. ولا خصك تخميتو في وسط الحانوت. برك اوليدي. ولا اش غنبرك الحاجة؟ وانا دابا اش غنبرك؟ برك ندوي. قولي لي اش غنبرك؟ انت كتقول لي الحاجة واش هادشي راه بزاف. مالك شي كنطلع لك. ولا راه بزاف الحاجة، واش تقول لي بيع لي الزغيبات ديالك؟ واش انا دابا غنبيع لك الزغيبات ديالي الحاجة دابا الوجه هذا ديال البيع وشرا. هات اوليدي الا ما بغيتيش ديال الكفاك ديال ال moustache بيع لي ديال الكفاك يلاه. ويلي واش انت دابا وليتي كتزيدي فيه دابا؟ علاش كنزيد فيه؟ وانت وليتي الحاجة دابا كتزيدي فيه. ما فيها والو وليدي. لا وليتي كتزيدي فيها الحاجة لا بزاف. كنزيد فيها وليدي. لا زدتي فيه بزاف الحاجه، وبيع لي. واش فيها وليدي؟ لا كاين شي واحد اللي كيبيع اللحمة ويبيع الزغيبات ديالو. عندي ديال الضبع. لا سمحي لي الحاجه، ما غنجيبك لا ديال الضبع لا ديال الحمار. راه جيتيني مرا كبيرة كنا راه علم الله اش غنديروا الحاجه. اش غدير ولا وليدي؟ راه حشومه، راه جيتيني مرا كبيرة وانت داخله عليا حتى في وسط الحانوت. وما حتى خرجي عليا، خرجي عليا الله يرحم لك الوالدين، خرجي عليا. عطيني نخرج وليدي. وخرجي عليا الحاجة الله يرحم لك الوالدين، خرجي عليا. انا غنخرج. واش انت دابا بغيتي نلوحك؟ تلوحني بشي. وهي هذه وانت تلوحني داخله عليا. يا وليدي، لا لحتيني نسحر لك يا وليدي. وهي هذه، وانت دابا راه ماشي غير السحور دابا. مالك؟ شكون اللي عندك قال لي انت دابا راكي سحرتيني دابا؟ ايوا راك تعلم من ايوا هنا. راكي سحرتيني دابا نيت. لا. تقول لي ربيع لك انا صغير معايا انا هنا. لا شيخ سر لا معاك بغيتي وليدي. شي حاجة بقاي برا، بيع وشري معايا تم. وانت جاي داخله ما رحبنا بك ورحبنا بك حتى في وسط المحل. وما لهاش فيها وليدي، ما ولا- فيها الشك وليدي. لا. بحال طلع لك الدم مالك؟ هو ماشي غيطلع الدم كاع، هذا راه اكثر من التقانون باش غيطلع الدم. لا شي يطلع لك الدم، ما لاش فيها، ما فيها. لا راه بزاف الحاجه، راه مشيتي بعيد. انا قلت لك بيع ليا، بغيتو عاد نديروا المناعه. لا راه مشيتي بعيد الحاجه، لا. علاش نمشي؟ لا مشيتي بعيد بزاف. ومالك وليدي الشك ساعة طلع لك وراه الدم؟ ماشي غيطلع ليا الدم. وانا باغا نخدم بها وليدي. لا اسمح لي الحاجه، واش حنا غنبيع لك المسطاج ديالي؟ مال واش بغيتي؟ لا اسمح لي. هو قد واش حنا كنبيعو حنا هنا في المسطاجات؟ واش راه ما فيها؟ كنبيعوش الحاجة في المسطاجات. حاجة ويلي، واش تي دابا المسطاج ديالي غنبيعو الحاجه؟ واش فيها مالها؟ ولا اسمح لي الحاجه، واش تا المسطاج اللي كيتباع؟ واخا دير واحد القضية ولا وليدي. غاش من القضيه. بيع ليا هذيك الفرده العسريه ديال رجلك تاني. ها انت عاوتاني وليت انا لا بيع ليا بيع ليا ما بيع ليا رجل، عاوتاني حنا تاني لحقنا تاني رجلي. راه جواد يا وليدي. ولا جواد. جوادك واش ما جواد؟ وخرجي الحاجة الله يرحم والديك، واش انت دابا كتقول لي جوادي ما جوادي؟ ما خارجه لك من هنا. يلا. وكيفاش يقول لي انت دابا اللي مدخله دابا مرا عندك؟ اش فيها وليدي؟ ولا اسمح لي الحاجة الله يرحم والديك. مالك يا وليدي؟ ولا الشيخ هادشي راه هذا ماشي معقول الحاجة هادشي هذا. ما بغيتيش يا وليدي؟ لا اسمحي لي، ما كنبيعش انا حوايجي ولا نبيع لك انا صحتي ولا نبيع. لا خرج، قلت لك خرجي عليا، خرجي عليا، راه ماشي معقول هادشي هذا. علاش غنخرج لك؟ لا خرجي عليا. شتي دابا كتقول لي بيع لي شري لي بيع لي شري لي الجاكيطه، بيع لي النص في فيها رجلك، وليدي؟ بيع لي النص في صباطك، لا بيع لي هذا بيع لي الحاجة ولا ما يعجبك حال. الشك يا وليدي. لا راه قلت لك الحاجة خرجي ولا ما يعجبك حال. الشك بحال بديتي بغيتي. ولا اسمح لي الحاجة خرجي ولا ما يعجبك حال. واخا وليدي ما خرجي بغيتيش. الحاجة ولا ما يعجبك حال، راه نوليو الحاجة نوليو صادقين خاسرين على والو، راه درنا معاك الرب زوينة الحاجه. دير واحد القضية يا وليدي. اش من القضية الحاجة عاوتاني؟ انا راه ما باغا والو وليدي، لا موسطاج. وانا راه قلت لك الحاجة خرجي عليا. اسمع وليدي ما بغيتش. واش غنسمع الحاجة؟ عرفتي اش وقع لك وليدي؟ اشنو؟ وليدي راه ما ديرهاش من القلب الصواب وليدي، راك شاركتي معايا في كاميرا خافية. وما لقيتي ما دير غير هادشي. وكاميرا خفيفة نديروها جميع الناس. وانت ما لقيتي ما دير غير هاد الحالة هادي في وعلاش؟ راسك وهادي ايوا باش نضحكوا الناس. ولا واش غتضحكني انا دابا؟ اش غتضحكني انا؟ كنضحكوا الناس وانت شاركتي وانا ما فهمت والو، انا ما واسمح لي. فاهم والو، فاهم والو انا ما فهمت حتى حاجة أنا. السلام عليكم. السلام. خويا اسمح لنا شدينا فيك كاميرا خفيه. يا شديتي فينا خلعتينا، ما بيع ليا الزغيبات، بيع ليا النص في رجلك، بيع ليا هاف. المهم خلعتيني بزاف كاع. راه كنديروا كاميرا خفيه لجميع الناس ماشي غير انت، واش ماشي مشكل دوز لا معنا؟ خلعتيني بزاف. دابا واخا تخلعتي غدوز الخلعة مرة اخرى ما هانية غاديش. ماشي مشكل هانية. المهم حنا راه تنضحكوا على الناس هانية ماشي مشكل. ماشي مشكل. هانية الدنيا سمح هانية. لنا. المهم دوز معنا في القناة هانية. هانيه. هانية المسامحة. سمح لنا الله يرحم الوالدين. هانية.